السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة حفصة ماغ. اليوم ان شاء الله غادي نتعرفوا على موضوع اخر في نطاق لا برودكسيون écrite اللي هو لو بلان دان تكست ارغومونتاتيف. يعني اليوم ان شاء الله غادي ندوي على كومون ريديجي ان تكست ارغومونتاتيف، يعني منهجية كتابة نص حجاجي بطريقة بسيطة ومشروحة. وهذا الموضوع دائما يحتاجه بالاخص صحاب الاولى بكالوريا في الجهوي. دونك نبداو مع لا ستركتور جينيرال. اي تكست ارغومونتاتيف كما كان ضروري تكون فيه انتروداكسيون puis développement puis conclusion، مقدمة عرض وخاتمة. غنبداو مع لانتروداكسيون. شنو خصنا نديرو في لانتروداكسيون دان تكست ارغومونتاتيف؟ بالنسبه للانتروداكسيون غادي نبداو مع لا بريزونطاسيون دو سوجي، يعني التقديم ديال الموضوع بجمله جمل ملخصه. كما كان الموضوع اللي عطاكم في لا برودكسيون غادي ديروا جمله عليه جمل بطريقه ملخصه، يعني نظره عامه شامله. ثانيا poser la problématique sous forme d'une question، يعني تعطيو السؤال واحد السؤال جدلي على شكل كيسيون، وهذا السؤال اللي غادي تعطيو هو اللي غادي يكون الجواب ديالو في لو ديفلوبمون، هو اللي غادي تجاوبوا عليه في العرض. ننتقلوا دابا للحاجه المهمه في لو تكست اللي هو لو ديفلوبمون. باش نكونوا عمليين اكثر غنعطيكم اكزامبل. مثلا غادي ندويو مثلا حنا عندنا تكست عطاكم موضوع على الانترنت، واش نتوما بور او كونتر، يعني ضروري في العرض غادي يكون دو باراغراف اولا 3. يعني الباراغراف الاولى غادي تعطيو فيه الراي ديال هادوك اللي مع الموضوع، والباراغراف الثانيه اللي كونتر الموضوع، والباراغراف الثالثه الراي ديالكم الشخصي. مثلا بالنسبه للانترنت الباراغراف الاولى غيكون فيها الراي ديال هادوك اللي مع الانترنت. تبداو تقولوا ما تنسوش في اول الفقره ديروا داك شويه د الفراغ قبل ما تبداو، يعني لا لينيا، وتقولوا nombreux sont ceux qui avancent que، وتكتبوا la thèse de ceux qui sont pour، يعني الرأي ديال هادوك اللي مع الانترنت. puis غادي ديروا ان كونيكتور لوجيك. اللي عنده مشكل في هاد لي كونيكتور لوجيك يمشي، راه درت عليهم فيديو وغتلقاوها في لاشين. غديروا مثلا en effet، ديروا l'argument numéro 1 plus exemple، ديروا ensuite l'argument numéro 2 plus exemple. باش ديروا اكثر من 3 ديال لي زارغومون تقدر تزيدوا، عاد تلاو enfin l'argument numéro 3 plus des exemples. وهذا فقط نموذج، يعني ممكن نديروا عليه تغييرات. ننتقلوا دابا الباراغراف نيميرو 2 اللي غيكون فيها الرأي المخالف، يعني رأي هادوك اللي كونتر الانترنت، اللي ضد الانترنت. غتقولوا مثلا بلا ما تنسوا ديك لا لينيا اللي قلت لكم في الاول، en revanche on trouve ceux qui pensent que، يعني من جهة أخرى، يعني بواحد رأي مخالف آخر كنلقاو هادوك اللي كيظنوا باللي، وديروا لا تيز دو سو كي سون كونتر، هادوك اللي ضد الانترنت، وديروا en premier lieu argument numéro 1 plus exemple. puis en deuxième lieu نفس الحاجة l'argument plus exemple. en troisième lieu etc. على حسب عدد الحجج اللي غديروا. ومن بعد غادي تجي الباراغراف الثالثه اللي غيكون فيها الراي ديالكم الشخصي. مثلا غتقولوا فيها personnellement je pense que، وتقولوا الراي ديالكم الشخصي حول الموضوع. دابا ننتقلوا لا كونكلوزيون، وهي سهله بزاف. يعني ممكن تبداو en guise de conclusion، او لا on peut conclure que، او لا en résumé. كما قلت لكم راه الفيديو ديال لي كونيكتور لوجيك كاينه في لاشين، ومن بعد ديروا خلاصه عامه حول الموضوع.
اي بون هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو. ما تنسوش تابوناو في لاشين وديروا جيم الى عجبتكم، وبارطاجيو مع صحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي باش كلشي يستافد. وكنتمنى لكم كاملين بون شانس.